deuxième journée وحنا prenants. ما تقدرش dernière minute تطلق championnat، impossible. نقول لهم اللي كانوا مش مشاكل كان عندهم يجوا يفرحوا معنا يا خويا، مرحبا بك. الحمد لله، la fête اليوم تاع اسمها ال championnat ال huitième، ان شاء الله ما تكونش الاخرى والعقوبة لماما افريقيا ان شاء الله. Les anciens joueurs, la famille Drancy, خونا عميروش عليلي.